السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ بون ان شاء الله وعدتكم كما وعدتكم، قلت لكم ما نبقاش نغيب عليكم ان شاء الله على اليوتيوب، ونبقى نحط لكم اي كوليكسيون جديده وجدتها نبقى نحطها لكم البنات. اول اليوم نطلع بها لايف، نبقى نحطها لكم في نوتر شين انا واميمه. البنات اللي مازال ما تابوناو في نوتر شين في يوتيوب تابوناو، وان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا وديروا لنا جيم. علاش لا البنات؟ بون ما نطولش عليكم في الهضره بزاف، نبداو على بركه الله. بون بداو البنات مع التجليبه الرائعه، الفن اللي طلعت فريمون كتحمق البنات. بداو مع التجليبه ديال الكريب، شوفوا البنات كي كتجي رائعه، فن في اللبسه. شوفوا القب ديالها. بون فوالا التوب ديالها البنات كريب المزيان. ها نتوما شوفوا هاد لي باغيت كيف مخدومين، شوفوا خدمتها شحال متقونه. عندها رشيمه البنات هنايا، نحاول نقربكم الرشمه. عندها رشيمه بالبيغلاج هنا، وعندها هنايا. بون نحاول نقربكم، انا غنوريها لكم في المرايه. بون بالنسبه للبنات اللي مازال ما كيعرفونا، انا اميمه ومريم من مدينه صفرو، كنديروا توصيل جميع مدن المغرب، كنت سواء داخل المغرب او خارج المغرب. فيما كنتي كنوصلوا لك الامانه ديالك، ومعروفين بالجوده وبالاثمنه المناسبه. بالنسبه لهاد الجليبه هذه مازال البروموسيون كتستمر البنات. نورمالمون هذه كنخرجها غير في البوتيك كتخرج 800 درهم، دابا اون بروموسيون 600 درهم البنات. بون لي عجباتها تسكريني وتصيفط لي في واتساب، غنخلي لكم ان شاء الله 3 نيميرو. نحاول نوريكم الموديل في المرايه. نحاول انني نقربكم من الموديل كما قلت لكم. بون فوالا انا فضلت انني نلبسو مع دي طالون، حيت كيعجبوني هاد الجلاب الحضاريين تلبسو مع دي طالون، فريمون كيجيو واعرين البنات، فنه و فريمون 600 درهم راه اون بروموسيون. واللي داتها ان شاء الله راه محظوظه، حيت كنخدموا هادشي من القلب البنات. كنخدموا هاد لي بياس بحال اللي كنخدموهم لينا كما كنقول لكم. بون شوفوا كتجي واعره البنات في اللبسه. انا اليوم راني صورت لكم في داري. بون مرحبا بكم كاع البنات اللي مشتركين معايا في داري. ولدي راه جالس بون فوالا شوفوا البنات كي كتجي بور لا ديرنيير فوا بور نقربكم شويه من الموديل. بون البنات جيتكم مع ثاني موديل. بون هذا بون هذا البنات مخدوم من القدام بالفودان، وعنده البيغلاج ولي مونش ديالو بالجاكار، والظهر حتى هو البنات مغاير. بون شوفوا هذه كتجي دو فاس البنات، من القدام شكل ومن الظهر شكل. فريمون هذا الموديل غنقول لكم اكثر من رائع. بالنسبه للبنيتات اللي مازال ما تقداوش جلبات البرد، وجدت لكم كوليكسيون كتحمق فريمون. لبسي جلبه كتجي فريمون تري شيك وفنه. هذه كما قلت لكم من القدام بالفودان ومن الظهر كما كتشوفوا. نحاول انني نقربكم من الموديل شويه. بون بالنسبه للثمن هذه هانتوما شوفوا البنات الخدمه ديالها كي متقونه، فريمون خدمتها متقونه وخدمه دياليه. كنعتذر البنات اليوم على الصداع، مي ما عندي ما ندير، وليدي راه جالس كيلعب حدايا. بون ما نطولش عليكم في الهضره، نقول لكم الثمن ديالها. نحاول انني نقربكم من الموديل شويه. دابور كتجي هنايا بشويشيات البنات، هانتوما حتى شويشيات ديالها مخدومين البنات باليد. شوفوا العقيده ديالها باليدين. ولدي تبارك كيحاول كيدير بيديه. فوالا البنات راه الموديل كيهضر على راسو، سي با لابين انني نزيد نقربكم منه. شنو بغيت نقول لكم؟ نوريه لكم في المرايه دابور بعدا نقول لكم الثمن ديالو. بالنسبه للثمن هذا 600 درهم حتى هو. فريمون جلابه ديال البرد كتسخن فنيونه. البنات راه على فكره ما كنخدموش غير جليبات بهذا الثمن، ديجا بهذا الثمن راه ثمن جد مناسب. ما غتلقاوش في السوق البنات بهذه الجوده. تقدروا تلقاو شي حاجه قريبه ليه، مي لا كاليتي ماشي بحال. تنبات ماشي بحال هذا البنات. تنبات ديال اليد، تضريسها نتوما شوفوا كي داير، خدمه نقيه نقيه بحال اللي دافعه على يديك تخدميها. هذا مكان البنات. شوفوا في صالته. شوفوا بالنسبه لهذه طاي ستوندار تلبس ميديوم لارج اكس لارج اللي ما كانش عامره بزاف. جلبه كتحمق البنات، تقدروا تلبسوها مع دي بوتين، تلبس مع دي صوندال ديال الطالون مع دي باسكيت. المهم نتوما عندكم لو شوا. بالنسبه للثمن ديالها راني قلت لكم 12000 ريال.
كاينين شي بنات كيسولوني شحال مريم بالاورو. بالنسبه للبنات اللي في الخارج 60 اورو البنات، 600 درهم. بون فوالا نحاول انني نبسط لكم، حيت كاينين دي فوا بنات مغربيات مي ما كيعرفوش لو بري بالدرهم. فوالا نوريها لكم في المرايه ونرجع معكم. بون البنات نحاول انني نقربكم شويه من الموديل عن قرب. وانتم كيما كتشوفوا كيجي بشويشيات هنا القدام، لي مونش ديالو كيجيو في شكل، والظهر كيجي او ميم طون بالجاكار، كتجي فنه. هانتوما البنات كما كتشوفوا العقيدات بلديين كيمخدومه خدمه نقيه. شوفوا لي مونش ديالها البنات، هاهم كتجي فنه فنه فنه. والثوب هذا على حسابي ما كيتحبب ما كيوقع له والو، الكاليتي ديالو زوينه البنات. فوالا شوفوا الكول ديالها كي داير، شوفوا التضريس اللي فيها. بون ان شاء الله اليوم البنات غيكون لايف منوع، فيه قميصات، فيه قفيطنات، فيه لباسي. مهم نحاول انني نقربكم من اللبسات ديالي. ما عمري طلعت لكم في لي فيديو في يوتيوب اللباسي، كنقلعي لي لايف وصاف. مي اليوم ان شاء الله نحاول نقربكم منه. خليكم معايا البنات، وما تنساوش البنات اللي مازال ما تابوناو معايا، راه عندي كل جديد وبثمن جد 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 مناسب. بون البنات كما قلت لكم اليوم ان شاء الله الفيديو غيكون منوع، غيكون فيه من كما كيقولوا من كل فن طرب. ان شاء الله يكون فيه قميصين، جليبات، قفيطنات، لباسي بوركوا با. بون غنحاول انني نقربكم من لي بياس اللي كنخدموا في البوتيك ديالنا. فوالا البنات نبداو بهذا القفيطن هذا على بركه الله. هذا القفيطن هذا البنات بالكريب، التيسو ديالو بالكريب. هانتوما فيه طرز الرباطي وفيه طرز الغرزه او ميم طون. هنايا كله غادي بطرز الغرزه. هي نص البنات هانتوما شوفوا وصل غير الوسط ومن تحت جاي سامبل. نحاول انني نقربكم شويه من الموديل. البنات الخدمه ديالو كي جايه لا ولدي لهدا. فوالا هذا سوسو. بون فوالا شوفوا الموديل كيجي اكثر من رائع البنات. كيجي بهذا الحزيم ديالو، و نتوما شوفوا الطريزات ديالو كي متقونين. هاهي خدمته دياريه. بالنسبه لثمن هذا القميص، وكاينين بزاف د البنات كيجيو عندي للبوتيك كيقولوا لي مريم خاصنا حنا معروفين وخاصنا هدا مصداع، خاصنا شي حاجه تكون تري سامبل. ما بغيناش داكشي شارجي وما بغيناش داكشي اللي ثقل علينا عاد نبقاو ماشيين وحنا هازين رجلينا. بغينا شي حاجه نجيو فيها انيقين وزوينات، مي او ميم طون تكون خفيفه ما تثقلش علينا. بون هذا هو ديالكم. هذا تقد تلبسوه حتى العريس ان شاء الله فاش كيجيو عندها احباب العريس بوغ لا بروميير فوا. هادو من القميصات لانني اللي كنصح بهم العراسات ديالي. ما زديتش عليا ندايخه راه ولدي راه عين هنا وعين ليه. بون فوالا نحاول اني نقربكم شويه من الموديل في المرايه ونكملوا على بركه الله. البنات هانتوما شوفوا القميص كي كيجي حتى لتحت هابط. جاريف مامي. اوكي مامي. هانتوما شوفوا البنات جايب طرز الغرزه، جايب هذا الحزين هنا عشو الولد. بون البنات نحاول انني نقربكم من القميص. خفيت من هذا بلوطو خفيف. هانتوما غادي بالعقيدات ملونين حتى الفوق. عنده طرز الغرزه هي نص طوق حتى لهنا واصل. هانتوما شوفوا فيه طرز رباطي داخل مع طرز الغرزه. فريمون كيجي كيحمق في اللبسه البنات. اللي بغات تبرع راسها 700 درهم البنات. هانتوما عريسات ديالي راه مازال عندي فيه دي كولور في البوتيك. البنات اللي كيسولونا واش كنديروا الجمله، وي كنديروا الجمله. تواصلوا معنا نوجدوا لكم القطع اللي بغيتو، العدد اللي بغيتو، الراس والعين والالوان اللي بغيتو كذلك. فوالا كنحاول انني نقربكم لو ماكسيموم من لو موديل. فريمون جي ادوري كيحمق، ومن الظهر كيجي تري سامبل ما فيه لا طريزات لا والو. باردون. فوالا هاد الحزيمه ما شديتهاش مزيان. بون اللي عجبها الموديل وكتسول كيفاش تكوموندي، غنخلي لكم لي نيميرو التليفون في صندوق الوصف، تقدروا دوزوا لا كوموند ديالكم تما. فوالا اللي فيه هذا مكان. بون البنات هنا بدلت كما قلت لكم
شاء الله اليوم الله يبغى يكون منوع. فيه ان شاء الله احسن لباس واحسن جليبات اللي كنقدموا لكم. بون شوفوا لي البنات هاد اللبسه الاكثر من رائعه، غادا بالبيغلاج من الوسط ومن التحت كتجي فيها خريطات، والظهر اوسي. شوفوا الظهر ديالها كيجي البنات، كتجي فنه البنات، فنه رائعه في اللبسه. ونقرب لكم شويه منها، وغدا كلها بالبيرلاج والطرز لي مانش ديالها من التحت البنات. هذه اللبسه ديال كريب حريري ماشي موسلينه البنات، هذه مخدومه بالكريب، كتجي فنه في اللبسه البنات، كتجي هماويه فريمون. هذه بالنسبه للبنات اللي ما زيدش عليهم يكريو. بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم يكونوا لي بياس ديالهم كيبغيوش يلبسوا اللبسه ديجا لابسها شي واحد قبل منه، وحتى الثمن ديالها مناسبه البنات. هذه نورمالمون كنا كنخرجوهم 2500، دابا مع لا بروموسيون اللي دايرين ان شاء الله كنتمنى انني نقدر نديرها لكم طيله شهر ديسمبر. نورمالمون كانت كتخرج 2500 2500 درهم. بالنسبه للبنات اللي كانوا كيسولوا على ديجا، حيت هادشي بنات قداوها ب 2500، مي دابا في هاد الشهر اون بروموسيون كتبقى ب 1500. وي تبقى فيها دي بياس محسوبين. بون عليها قررت انني ندخلهم في لا بروموسيون، تقريبا خارجه براس مالها، مي كما كنقول لكم ماشي خساره في وجهكم البنات، تستاهلوا ما اكثر. انا ديما ان شاء الله معكم بالجديد وبالاثمنه المناسبه اللي غتناسب كلشي. راه عندنا القفطان اللي داير حتى 400 درهم، تلبسي كيجي كيحمق في اللبسه ديال الموبرا. عندنا عاوتاني شي حاجه اللي بغات شي حاجه دو كاليتي. مهم عندنا داكشي اللي غيرضي ان شاء الله جميع الاذواق وباثمنه جد مناسبه اللي ما تلقاوهاش في السوق البنات، وخدمه نقيه ما مجلطاش اوسي. بون كما قلت لكم شوفوا كتجي اللبسه فريمون توب دو توب. هذه كاين فيها الغوز بيبي، كاين فيها البلو غوا، كاين فيها اللوينات كيحمقوا البنات. نشوفوا البنات كي جايه، انا فريمون جي ادوري هذه. حتى شي عرفتي الا بغات تفرح براسها وتاخذ شي بياس اللي تبقى، لا اكيد حنا ماشي ديما كناخذوا الباسي وما كناخذوش كاجو ديما، مي كناخذوا فاش ان شاء الله في الدهاز ديالنا كناخذوا البيسه كتبقى لنا سوفونير. هذه اللبسه ديال العرس ديالي كيكبروا وليدات كتوريها لهم، كتقول لهم فوالا ها البيسه ممكن باش كانت في الدهاز ديالها. ما تديوش عليا راني عيانه البنات، كتخرج لي هضره غير بالسيف. نمشي نوريكم الموديل ما نطولش عليكم. دايره 30,000 ريال للبنات، بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش بالدرهم 30,000 ريال، وبالاورو 150 اورو. فوالا نقرب لكم منها نوريها لكم في المرايه، وعطوني الراي ديالكم في لي كومونتير وقولوا لي كي جاتكم، زوينه خايبه. اكيد انني نبغي كاع اللي كيتفرجوا فيا يخليوا لي دي كومونتير كو سوا زوينين او انتقادات بناءه، علاش لا. هكذا نعرف وجهه النظر ديالكم، نعرف المتتبعين ديالي شنو كيبغيو. قربوني من لي فيديو اللي تبغيوني نصاوب لكم اكثر، واش جلالب، واش الباسي، واش قفاطن، واش فيديو منوع. مهم كاع داكشي اللي تبغيو خليوه ليا في لي كومونتير. عندكم شي تساؤل بوركوا با، راني كنشوف لي كومونتير كنجاوب دي فوا. فوالا هذا ما كان البنات، نخليكم نوريها لكم في المرايه ونكملوا. ها نتوما البنات شوفوا اللبسه كي كتجي، واخا مامي انت الاول. شوفوا البنات كتجي فنه فنه فنه. من الظهر البنات نتوما شوفوا من الظهر كي كتجي، مصحليش كيفاش نشدها. واخا مامي انت الاول. فوالا كتجي اكثر من رائعه. ندوزو لدوطخ موديل البنات. بون البنات هانتوما شوفوا كي جاتني هاد الجلبه، هاد المريمه فريمون كتجي فنه فنه فنه. هاد المريمه جديده يلاه بداو كيخدموها البنات، المعلمات الدرانده تبارك الله عليهم. بون شوفوا البنات كي جايه كتجي فنه، كيجي القب ديالها كله غادي بالتدريس البنات كما كتشوفوا.
لي مونش ديالها اوسي تا هما غاديين بالتدريس. هنايا غاديه براندات الزيرو، وهنا الراندات الواحد، هنا اوسي الراندات الواحد. غنحاول نقربكم من الجليبه شويه. هانتوما البنات شوفوا كتجي فنه في اللبسه ما شاء الله، كتجي روعه. شوفوا البنات كي كتجي. بون بالنسبه للثمن هادي نورمالمون الزيدات ديال المرمى راه معروفين عليهم كيكونوا شويه طالعين في الثمن. المرمى العقيق بالنسبه لهاد المرمى هادي مرمى ام جي بي العقيق ممتاز، ميمسي كتصبر العقيق ديالها ما كيكشف ما والو ما كيبهت ما والو. هما معروفين كيتقاموا شويه في الثمن، مي حنا بما اننا كنخدموا لا كونتيتي كنحاولوا اننا نطيحوا لا بياس موان شير. بون بالنسبه للثمن هذه كتبقى ب 700 درهم. كتجي هذا كريب اتلانتيس كل غدا بالتدريس بالرنده في الملاقي. الرنده في الملاقي نحاول انني نقربكم منها في المرايه. ارجو البنات هذه لا كولور اكزاكت ديالها لورانج. انا من محبات لا كولور اورانج. وبالنسبه لهاد الثوبه البنات راه كيتلبس على طول العام، بحال دابا فاش كيكون في الصيف الجو سخون كتلبسي معاه من التحت حويجات رقاق، فاش كيكون في البرد الجو بارد شويه كاينين النهارات كيكونوا مشمشين كيكون الجو سخيخن تقدري تلبسيها. هانتوما البنات فنه كتجي في اللبسه. هذه الرنده الواحده البنات كيجيو فتيحات في الجناب بالتدريس، القب كذلك بالتدريس. فوالا مامي شنو البنات كما كتشوفوا لبست لكم هذا القميص ديال الجوهره. هذا مخدومه البنات بالجوهره الممتازه بالراندا البنات. شوفوا هانتوما الراندا ديالها اليدين بالتدريس والراندا الملاقي حتى هما بالراندا، كله خدمه ديال اليد البنات. فريمون كيجي فن. راكم العريسه ديالي بروفيتو من لوكازيون. هذا ان شاء الله الا مشيتو تخيطوا اكيد يتقام عليكم القيله واحد 1000 درهم 1200 سا ديبون الخياط والقناعه ديالو. امي انا كنجيبو لكم بثمن جد مناسب. كيبقى البنات ب 600 درهم 12000 ريال. راه عندنا قميصات بجوهره البنات باش نكونوا فاهمين، حيت كاينين بزاف د البنات ما كيكونوش فاهمين الثوب، ما فاهمينش الخدمه، ما فاهمينش كيخلطوا شي مع شي. كاينين قميصات جوهره اللي واصلين عندنا حتى ل 250، كانوا وحدين كنبيعوهم في الصيف حتى ل 150. مي كل حاجه والخدمه ديالها. وهذا راه قميص كيهضر على راسو. ما كاينلاش غنزيد نعطي عليه بلوس دو ديتاي. بون فريمون كيجي كيحمق في اللبسه ما شاء الله. هذا العريوسات ديالي لي فام اللي كيبغيو يكونوا دائما متالقين، اللي كيبغيو يلبسوا داكشي المخير اللي لهم. بون نقربكم شويه من الموديل. هانتوما فوالا البنات كي كيجي كتجي عنده فتيحه القدام، وراه ماشي ترونسبارون البنات، راه ما كيبينش. شوفوا لي مارش ديالو باردون. هانتوما شوفوا البنات خدمه دياريه. فوالا نقربكم منه في المرايه. هانتوما البنات كيجي فنيون في اللبسه. انا لبسو مع دي طالون هو بريفيرابل انكم تلبسوا مع بليغه او شربيل كيجيو زويونين. ثم شوفوا الخدمه ديالو كي متقونه البنات. بون البنات اللي كيتسائلوا كيفاش يدوزوا لا كوموند ديالهم راه نخليكم لي نيميرو دو الواتساب تقدروا دوزوا فيهم لا كوموند، فقط انكم تسكرينيو الموديل. فوالا البنات وتبعتوه لي على الواتساب. بالنسبه للثمن ديالو 12000 ريال 60 الاورو. بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش الثمن بالدرهم. فوالا نقيس لكم واحد لو جون فيه طلع كيحمق خطير في اللبسه. بون البنات انا قيس لكم هذا بلوتو مارون، صحابتي اللي جبت معايا من البوتيك الصفر. مي هذا مارون واش هاد لا كولور اكزاكت. المهم تشوفوا البنات لا كولور ديالو بحال غري بحال مارون بحال. المهم ما ميزش لا كولور ديالو. شوفوا الراندا كي مخدوم. هذا حتى اللي عنده شي ميمه عزيزه عليها ويبغي يتهلا فيها
يدير لها ان كادو. علاش لا؟ بالنسبه للبنات المرضيات اللي عزيز عليهم ماماتهم يكونوا دائما متالقات، تبارك الله عندي ما شاء الله بزاف ديال الكليونط اللي كيتقداو ليهم او ميم طون ما كينساوش لي مامون ديالهم، كتبغي دير لها شاك فوا ان كادو. بون هذا هو احسن كادو تقدر تعطيه للام ديالك. وتا بالنسبه للسوقيه راه واسع بالنسبه للبنات اللي غليظات يجيهم فن. انا عاد راه جاني واسع، ولكن باش تعرفوا جوهره ديالو زوينه كتاخذ لا فورم ديال لو كور، ما كتجيش مخنشه. هذا الثوب كنمشي حتى وديريه في الخنشه وتلقاه كيتسرح غير بوحدو، حيت الثوب كاليتي ديالو زوينه، الخدمه ديالو زوينه. مهم فوالا الناس كيجي كيحمق في اللبسه. غنقربكم منه نوريه لكم في المرايه وندوزو شي جليلبات فريمون البرد. وانا جالسه كنقيس حيد رد الا عييت البنات الثالث. بون نوريكم الموديل في المرايه. بون البنات شوفوا الموديل كي داير. هادو ديجا راني كنت خليت لكم بوست في الانستغرام، قلت لكم بلي راه كنوجد موديلات ديال الجوهره زوينين. بون فوالا هما وجدوا البنات، شوفوا التضريز ديالو كيجي فن في اللبسه. عاد راه تصور البنات ما عطيش حقكم يلفوه، وراه في الاصل حسن. فوالا شوفوا الطق ديالو كي مخدوم. نحاول نقربكم الطق ديالو. فوالا التيسو ديالو ماشي ترونسبارون، كتجي فنه في اللبسه. بون البنات جيتكم بهاد الجلبه ديال الطرز وتنبات. هادي مدخلين فيها البنات حنايا الطرز او ميم طون تنبات، كتجي فنه في اللبسه. هادي البنات راه الاكس سمول، هادي راه لابساها انا وصغيره عليا حيت مخزني ديجا كيكون واسع. هادي راه جايه لي صغيره. بغا نوريكم غير الطريزه من القدام، تقولوا راه حقا لا كوب ديالها ماشي ديك ولا نو. هادي راها اكس سمول بالنسبه للبنت اللي كتكون ضعيفه وكتشهى جلبه مخزنيه. كنخدموا بلي طاي البنات باش ماشي كاع الغلاظات هما اللي يستافدوا، حتى البنات اللي يكونوا ضعيفات كيلقاو لي طاي ديالنا عندهم في المخزاني. نقربكم غير من الزواقه فقط، حيت انا ديجا قلت لكم داك النوبه المخزاني نورمالمون كل ما جا واسع كل ما جا زوين. راه كاينين هادو بلي طاي ما رديتش البال لطيفه جبتو من الدار، مي بغيت نقربكم شويه من الموديل. كتجي فنه وراه عندها حتى لتحت، عندها الطريزه حتى لتحت في الفتاحي. فوالا اللي بغات الموديل مصور مزيان تواصل معايا في الواتساب على الارقام اللي نخلي لكم لتحت. فوالا هذا ما كنقيس لكم واحد القفيط كيحمق البنات. بالنسبه للثمن هذه حتى هي 600 درهم. شوفوا البنات على خدمه على تنبات على الطرز على تو فريمون كتحمق. لبسه هماويه اللي تلبسيها قدام لا فامي وتحمر لك وجهك فريمون كتجي فنه. انا راه جاتني صغيره هذه مي سي با غاف، بغيت نوريها لكم. فوالا البنات كتجي فنيونه، القب ديالها كيجي وسيسه. راني تشاككت. فوالا ندوزو لدوطخ. بون البنات جيتكم مع هذا القفطان الملكي فريمون كيبقى لو نوار سيد الالوان، لا في اللباس لا في الجلال بلا في كلشي تبارك الله. لو نوار باغمي لي كولور اللي كيطلبوا لي ما شاء الله بزايد. راه كتوري للبنات تشكيله الالوان وفي الاخر كيعزلوا لك لو نوار حيتاش لو نوار محبوب للجماهير. بون شوفوا هذا القفطان شحال فن البنات. هذا مبرا مرايه فريمون كيجي كيحمق. غنحاول انني نبعد شويه باش نوريكم الموديل. لا بلوطو نجلس باش يبان لكم الموديل اكثر، نتعاود معكم شويه علاش لا. باش تهبط هذه. بون البنات عييت بالوقوف. بون قررت انني نوريكم هذا القفيط الفن فريمون كيجي قفطان اكثر من رائع. هانتوما هذا بالمبرة مرايه، نوقف باش يبان لكم الموديل اكثر. كيجي هنايا بالطرز وتنبات فريمون دايرين فيه البيرلاج. هانتوما البنات كيجي ماشي كلوش، انما هذا راه يلبس كيلبس سمول ميديوم لارج اكس لارج، كيلبس جميع لي طاي حيت مبرا مرايه كما معروف عليها كتير. نتوما فوايي الثوب ديالها كيتيرا فريمون قفطان كيحمق. وحتى الثمن ديالو البنات جد مناسب، تمام باش انك تمشي تكريه
كنعطيوه لك حنا كما العاده كادو تشريه من عندنا. بون هذا كيبقى 800 درهم البنات. انا نقربكم منه في المرايه وانتم حكموا. فريمون كيجي فن في اللبسه. غادي كله بالطرز والتنبات. الطرز ديالو متقون، هنا مخدوم بالسقلي، السفيفه ديالو كله مخدومه بالسقلي. كيجي خطير في اللبسه البنات. شوفوا لي مونش ديالو بالسفيفه مهم لتحت. جو بونس غيبان لكم في المرايه احسن. بلا نزيد نقوي عليكم في الهضره ديجا راه مشى الحال. بون فوالا نقيس لكم اخر موديل نوريكم هذا في المرايه و ونضرب لكم ان شاء الله ميعاد الفيديو جديد ان شاء الله. بون كنسبق على الاحداث. عييت فريمون عييت البنات. نتوما البنات شوفوا الموديل كي كيجي كله غادي بالبيرلاج. راه فيه لوينات بالنسبه للبنات اللي انتريسي. العريوسات فيه الخضر الملكي، فيه توركواز، فيه بلون كاسي، فيه لوينات كيهبلوا البنات. وتا الثمن ديالو راه فريمون جد معقول في المتناول ديال الجميع. فوايا البنات كتجي فنه في اللبسه. راه في الواقع حسن البنات، في الواقع حسن ب1000 درجه. بالنسبه للثمن ديالو 16000 ريال. 80 اورو من هاد الخارج. اللي بغات دوز لا كوموند ديالها راه كنصيفطو داخل وخارج المغرب. فوالا البنات ما عليكم الا تسكرينيو الموديل وتصيفطوه ليا في الواتساب. بون البنات جيتكم باخر موديل ديال هاد الحلقه. شوفوا شحال فنيون ديال المريمه حتى هو كيجي رائع في اللبسه. بون هذا راه بحال الخدمه اللي مخدومه به لورانج، راه نفس الخدمه، نفس التضريس، نفس الثوب، نفس الطرز. اللي مبدل فيه لا كولور ومبدله فيه رشيمه ديال المريمه. فوالا هذا مكان. وما نطولش عليكم البنات في الهضره، نوريكم موديل. جو بونس هذا غنوريه لكم هي من القدام حيتاش فريمون الليله البنات. وكان باش ما نديرونجيش نجي راني لابسه دي طالون. وما راه كيكفي انني نوريه لكم من القدام. راه فريمون بحال الموديل ديال لورانج اللي بغاتو تشوفوا على طول. على طول زعما ترجع الفيديو اللور وتشوف الموديل على وقفتو. وفوالا كيجي فنيون في اللبسه. هذا كريب اتلانتيس، كريب ممتاز، تدريس كما العاده. الطويق ديالو كي داير خدمه نقيه بزاف البنات. البنات اللي مازال ما اشتركوا في القناه ديالي كنبغي نقول لكم اشتركوا فضلا وليس امرا. البنات اللي عجبهم الفيديو ما تنساوش تخليو لي جيم، دي كومونتير زويونين بحالكم. بون نضرب لكم موعد ان شاء الله اللايف ديال 3. البنات اللي ما كيعرفوش فيسبوك ديالي انا نخليه لكم تحت في صندوق الوصف. انستغرام اللي بغيت ابونا. بالنسبه لفيسبوك راه حنا كنطلعوا دي لايف انا واختي شاك سيمين، دو فوا بار سيمين. وي دو فوا بار سيمين كنطلعوا. الصوص كيتسقط عليا يز فريمون. بون فوالا هذا مكان. نضرب لكم ميعاد ان شاء الله الاسبوع القادم مع موديلات جداد، موديلات نقيين، موديلات خدمتهم متقونه. ما نزيد نقوي عليكم في الهضره. بون ويلي الغزالات ديالي كاع اللي متبعيني وكيخليو لي كومونتير زوينين. الله يصبحكم على خير. حنا راه عندنا الليل دابا راه 12 دابا وانا كنصور. يلا بون ويلي في وتصبحوا على خير.